هو تحشيمة أم عراقية لابنها، فشو تقول له؟ تقول له على ظهرك شدا شيل تنطاق. أنا يعني أتشرف وأتنومس أني أنتمي لمذهب علي بن أبي طالب. نعم. نعم. أنا هاي حيثيات المذهب مالي. نسمعها. العلق مقدس عندي، أمير المؤمنين عندي مقدس، تقديس العلق يجي من تقديس أمير المؤمنين بنفسي بداخلي. نعم. أنا تربيت هكذا، حتى داخل النص أقول له من الطفولة راح تجيك تقول له توصي ابنها تزفه إلى المعركة. شو تقول له؟ تقول له على ظهرك أشدا شيل تنطاق، الوطن ذمه برقبتك يمه مرهون، وبالشيل علق من قالع الباب، ودعاء الوالدة ودمع اللي يزورون. الوطن خلى على بالك لما تغير، وحط الذبحوهم واللي ينزحون، وحط يمه على بالك دمع الايتام، وشل بتفقتك جرح اللي ينسفون. مربيتك وعرفك واعرف البيك، مربيتك وعرفك واعرف ايش بيك، بركان المراجل بيك مدفون. اذا لا سامح الله وعبروا بليل، وهذا ما يصير وما يعبرون. ارتاحي ونام ليلك ما يمرون، وزينب والكفلها ما يعبرون. ارتاحي ونام ليلك ما يمرون، وزينب والكفلها ما يعبرون. وحق تعب تعبتي، وحق ليل سهرتي، موت الموت اخليهم يشربون. اذا لا سامح الله وعبروا بليل، وهذا ما يصير وما يعبرون. ذل الذل نشوفه ونكره الروح، ويهدمون المصلى على اللي يصلون. ابنك ينذبيح وعيونك تشوف، وبالجثه بخناجرهم يمثلون. ابنك ينذبح وعيونك تشوف، وبالجثه بخناجرهم يمثلون. وابوك قبال عينك شيبه ينهان، وتنجر شيلتي واهلك يدنقون. وصيت امك يا يمه عيونك شراع، للبر وصل اهلك لا يغرقون. مربيتك ما تحتاج يمه، بس اوصيك لا تخفل يا يمه وما يعبرون. وياي من الطفولة يعيش هالصوت، اللي على درب الحسين يموت ما يموت. الله. وياي من الطفولة يعيش هالصوت، اللي على درب الحسين يموت ما يموت، ما يموت. وياي من الطفولة يعيش هالصوت، اللي على درب الحسين يموت ما يموت. عيوني مطلق النوم، النصر بجفوفنا يدوم، الحشد عصات موسى وين فرعون. الله. ارتاح ونام ليلك ما يمرون. تقول له مو دل اللول الولد، لا مو دل اللول، ما اريدك تنام ولينا يطول. الله. وعدوك مو عليل يصول ويجول، شهادة لو نصر وجفوفك تنول. ما اريد انعذر، اي عذر ما مقبول. شو تقول للوطن للناس شو تقول؟ يقولها دل اللولك عتاد بنص السلاح. الله. وصيتك ما تطيح واخذ ارواح. دل اللولك عتاد بنص الارواح، بنص السلاح، وصيتك ما تطيح واخذ ارواح. ابوي عقاله مهيوب، عراقي وبيته مجهوب. الله. عباته بساط يفرش للي يسيرون. ارتاحي ونام ليلك ما يمرون، وزينب والكفلها ما يعبرون. وحق تعبت تعبتي، وحق ليل سهرتي، موت الموت اخليهم يشربون. الله يسلمك. فهي تحشيمة أم عراقية، يعني.